ብዙح ነገር እዩ ዝሮ ዝረገን መጨረሻ ለኾነ ነገር ናበለት ብስልክ ለሰሚዐያ ካውለለ በቃ ብዙሕ ነገር ለሓሸወት ካብኣን ለኻላስ ይቕረየኒ ንስኻትን ስራሕሲ ይቕረየኒ ታሰበይቲ ደሞ ዘይሃብኒ ለያ ታሰበይቲ ናይ መጨረሻ ጥዕ ሲጀምር ሰዋቶም ብጣዕሚ እዮም ጥዕያት ነይሮም ኮይኑ ግን ብታ ቆልዓ ስንኪ ብታ ትግራወተይቲ ሓደገ የወፅየ ማለት እዩ ብጣዕሚ ማለት እዛ ቆልዓ ሳለ ብጣዕሚ እስካብ ሎሙሲ ብጣዕሚ ማለት ገሪምኒ ኣታ ዓድዓዱስ እንደይ ምንቀኛታት እንሃ እየን ኣፍቲኣ ኸይደ ብጣዕሚ ደስተኛ ነይረ ኣብዛ መበል ካልአይቲ ልኸልኽዋ ግን 2 ወርሒ እየ ሰሪሐ 2 ወርሒ ድማ ሓንቲ ወርሓ ተነጋገርና ሓንቲ ወርሓ የነጋገሪ ምግቢ ለብሓደ የመልዕ ነርና ደቂ ዓበይቲ ካው ዝሮ ዝሮ ሓዲገ ያወፅየ ጋይስ ለምንድን ነው ግን ሰው የማይወጣልኝ የባለፈቱ ልጅ ለመዳም ተናግሬ አስባረሪያት ነበር ደሞ አሁን አንድ መጣልኝ ጭራሽ ምንም ማሰራ ደሞ ይሷ አስከፋ እዚህ ጋር ለሐም ሳሎና ሰርቻለሁ እዚህ ጋር ደሞ ሽምብራ ነው እዚህ ጋር ደሞ ለሰላጣ ኤባ እየቀቀልኩኝ ነው እዚህ ጋር ደሞ ሰላጣው ነው ማለት ነውና እኔ እውነት ሰራተኛ ምንም አይወጣልኝ ፈጣሪ ያለ ያችን ሳስባራት ደሞ አንድ መጣልኝ የጉድ ናት ደሞ የዝችስ እስኪ እንድናን ያት ደሞ ይቹ ደሞ ጉድ ነው መቼም ኤልሳ ለምን አታገዥኝም ኩሽና ለምን ነው አንቺ ፎቶ ጋር ምን እየሰራሽ ነው እንደዚህ መስታየት ጋር ልብስ ቀይረሽ ቆመሽ ትንሽ አይደብርሽም እንዴ ይገረ ጨርስ አይደል ምንድነው መጨረሹ ዛሬ ጁማአ ነው እንግዳለ ለازم እስከሚያልቅ አብረሽ መቆም አለብሽ ምን አገባኝ ታጠብኩ አገስኩኝ አረ ምን አገባኝ አይባልም እንዴ ምንድነው ምን አገባኝ ስንት ስራ ያለኝ እዛ ምን አገባኝ ይባላል እውነት ያችንም አስባረሪያታለሁ እንደዚህ እኔ ኩሽና ስሰራ እሷ እየመጣች እንዳንቺ ያርገሽ ነው ያችን ያስወጣዋት ለማንም አልፈርም ስራ ያጨረስኩኝ እረፍት ሰዓት ነው እውነት እዚች ቤት አትቀጣያትም ሂጂ አሁን ነገር ምንም አይመስለኝም ደግሞ ሙፈራና ሰላም ተፋ ሰላም ጥዕና ሃበለይ ደቂ ዓበይቲ ሃምያኻቱም ሃሚንኹም ደሕና ዲኹም ኣነ ደሕና እየ እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም እየ ሃምዛ ኣነ ሰላም ነኹ ኩልኻቱም ሰላም ትኾንለይ ናይ ወትረ ተስፋይ ሓጎሰይ ደቂ ዓበይቲ ኣጋጣሚ ዛ ቪድዮ ሓደስቲ ዝኾንካቱም ሰብስክራይብ ናገበርኩም ወይ ከዓ ላይክ ላገበርኩም ቤተሰብ ኮኖ ላወልኸ እየ ደቂ ዓበይቲ ለማዓንቲ ሒዘርካቱም መፅየነኹ ብዛዕባ ኣብ ሓደ ገዛ ክልተ ኮይንኩም ትሰርሓ ዓዲ መዳም እየ ካብ ዋግዕ መፅየ ማለት እዩ ወይ ከዓ ክፀውየክን እየ መፅየ ኣነ ላጋጠመኒ ነገር ማለት እዩ እስካብ ከዚ ምንም የትናገርኩ ነይረ እዚ ነገር እዚ ኮይኑ ግን ኣነ ኣጋጣሚ ለሓለፍኩ ቲክቶክ ምስረኽኩ ክወስ ወይ ሃምዛ ኣን ላጋጠመንስ ኣብዚ ኣብ ቪድዮ ረኺበዮ ማለት እዩ ልክዕ ዓምቲ ባዕለይ ረኸብኩ ወሲ ኣብ ታይስሙ ረኺበዮ ማለት እዩ ኣብ ቲክቶክ ሓበሻ 2-3 ኮይንካ ትሰርሓ በተለይ 2 ኮይንካ ትሰርሓ ሓዲኽን ምግቢ ትሰርሓ ሓዲኽን ፅሬት ትሰርሓ ማለት እዩ በተለይ ኣብቲ ገዛ ልዕሊ 5 ዓመት ልዕሊ 4 ዓመት ልትቀመጠት ተነይራታ ቀደሞይቲ يويل كلمنا بتري عماو تلوسدت أفت جزات تسأني حتى كن مرزي أدخونه كن مرز تفتره تتحدث الجبئة سرحتني مرز يالخونه هم يقولوا إتعرف تبزحت عامتات اللي تقامت جزاء خل نجر بسوي تأيات أمن منالك حدث سرحتني تلاقي لخونه نجر جيجا تجيرا وتي أي حشان تعرف تبقى سمالتي ودي توزع ورحت ملتي أو سياني سدع بما سنكي ولا بزع قدمي تنبر السرحتنيا بتاو عامتات القصر السرحتنيا بأسنكي إتا حدث تقبل سرحتنيا أو ورحة ويا خلت ورحة تباريرات خد لا مالتيو مخنياتو خندي من كنيتاتينها أنا لو علي سلال قط مني عندك عبيت من على لخنا سمعتها وخون كخالية جن سلال تسمعني إذا فيديو لخنا فيديو يا تيك توك حنتي أمجي أتسرح حنتي أتصريتي أتسرح إذا تصريتها تصريها سرحة ودي أمرك أسيا خفيلة إذا مجي تسرح جن عقدم عربي نيرو أو دخشنا مجنا سرحت كأو كاميرا ولا أنا مجو سرح له اسكي خالي تسرحتني عينها خالي تسرحتني عينها كرئكم يا أنا زي أنا سرحه ساكف الآن هتخون إيه لا كاميرا خفيفة على كلاس خيرة أو كلاس خيرة مسبلتها أورانا مش تأتي حتى زعل عفوت لا تلعلت دي قالت تأتي حتى وش تكلاس خيرة مالتيو كأوتايلتا اسخبزك أقولها تمشت إلا خي اسخبز تخون لخسي لمن تايلي تحجزني كأوسالة تايلتا يعني صداتني سرحي ودي أي صريتي يعني صريت ودي إني أخذين يملكتني بزعام جخ بزعام خنا قرص يملكتني أنا صريتي يمزية صريت يودي مسود أقدمه دليت الجبر ما تيو سلزق يملكتك كلا مليسات لا مالتي تاع صريت السرح وناس صراحة ودي أيا أو ناس على خانة تجزيجين دليت أخذ كبر ما تايو
كاوتايلا ملساتلا قدما خنبرت سرحتنيا لهمزي صريتا صريها خيتحجزني مصيا يا كفتل نورت وداو يباري ريا السخله اندحام كون خندحلي تحجزني كنبرركي نمنا مني لا تزاريواتا تاي مالت مخان تردو اذا عامتها القصره حدا غزا خاليت سرحتنيا اندحالياتن مرزي اتخونن مرز تفلطاله نامي قرش حشوتي اندمو بطعم يا حشوتي مخنيات انا لو علي قطي من سلد النار مالتي انا قد عامت مالتي قلعه تقراوتيتيا تالغو اخلا مالتي او هندي عامت يا غيره معرا 10 عامت لغيرت يافت غزا ግን እታ ሰይቱ ኮን ጥያትም ተውሳት بጣعم ጥያት ወላ ተሰርحሉ ዓለስ بጣعم ደስ ይል ነር ንخسرحሉ ግን በአሰንክ ገዲፈየ ወፂ አነ ለዓሊ ማለት እዩ قدمو له ገጢም ነር ያነ قدمو مس ጓራያ ያ እንደ ወሪ حد سرح قدار ጋር 4 ወር ሰሪሐየ مسአ አጋጣሚ ምስታ በታሰበይቲ ስንኪ ሰራሕተኛ ይታድልኒ ምናምን ገንዘብ ባይብ ለይለ ወፂ ማለት እዩ ግን مسአ بጣعم ና ፒስ ነራ ብዙሕ ነገርና በቃ بጣعم ደስተኛታት የነርና መዛ ጓራያን ሃለኹ ማለት እዩ بدحريو أنا أقرأ يلا ميدا يزبهر يزي تلاميذ مسخلتس صبغ يمثلني أنا مستي أصل اللي مدخو خالد سرحتني أنها تقيا خرجت وهايلة تدحرواي مالي تدخلهم هانت تقراوتيتيا درج 10 عامتات من عام الجارتي أو أفتجزا مالتيو لو خنا نجار تغير خسي لا يتفل النيرة كجرمكم زبالة أنا يلوت نيرة زبالة سال عليها تصري أنا تحت يلا صري زبالة كان على كام أريات دوري مسيركم عاوز أفرق الدخشنة بوشت مالتيو لا استخقص أي تلقوا بينيرا كجر مكاتن مالتيو إيش لا بدوا أتدوري كان لوا هما يسرحتني خينس هما يهمزي بلا أنت للي كأولي بق مل بزح نجاري زرو جن ما ترشة لخلا نجار ناولت بالسلك لسميعية كأولي اللي بق بزح نجار لحشوات كان لخلا سيغريني مسخات نسرحسي يقريني تاسويت دموزي هاوني لا تاسويتنا مጨረሻ ጥዕስ ጀምር ሰዋቶም بጣعم يوم ጥዓት ነይሮ ኮይን ግን ብታቆል ዓስንኪ ብታጉ ትግራወተይቲ ሓዲገ ይወጽየ ማለት እዩ بጣعم ማለት ዘቆል ዓሳለ بጣعم እስካብለ ሙሴ بጣعم ማለት ገሪምኒ ኣታ ዓድስ እንደ መንቀኛታት እንሃየን ኣፍቲ ኣኸደ بጣعم ደስተኛ ነይረ ኣብዛ መበል ካልአይቲ ልኸድኽዋ ግን ክልተ ወርሕ እየ ሰሪሐ خلت ورح دم حنت ورح لا تنجاجرنا حنت ورح ين نجاجري مقبل بحرين ملعنيرنا لك عبيتي كاو زرو حريقة يا وصية مالتي لا سويت زجهري هبا دوم زي هوني ليا دوم زي هواتني خلاص كخد يوم صور هو دقيقة كويس أنحد لي وديا ودوم زي هواتني تلخ كواس تشاو كواس إيوال هو تقلع مع كواس أفتاف عتقب لي الوصف مالتي مغنياته بتعمل خد حزن خلتنا عدنا حملنا هبل واسحنا فالتينا ولا ማንኛው ጓል ከተማ ትኩን ጓል ገጠር ትኩን ሃሜልና ሃል ባጽሓን እንፈልጥና ለቅ ዓበይቲ ኣብ ስደት መጽኢና ግን ኣሚር ወይ ከዓ ሃፍታም ወይ ከዓ ሓደ ነገር ለጫውተና ግን بጣعم ይለሕዝነና ኣነ ሰሪሕ ከም غيار ኖርማል እዩ ግን ሃማ خلበለሰ ምግፋዕ ግን ነውሩ እዩ بጣعم ይነውሪ ኣነ بጣعم ሓዚነ ማርያምን ሓዚነ በተለይ ዛና خذ ፊድዮ ምስራخስ ጥራይ መሲን ዳም بسرعه عدله እንደ መቀኛ እንደ ኣኾንኺ ኢለየ ተዛሪየ ባዕለ ለዓሊ ማለት እዩ ታፍድዮ ምስራخዋ እና بጣعم أنا سمعتها وخينا شعيت حرق إلى أقطع ممكن تمسجنخا كأقطع تناور هو عربي دولات اللي ودي ولا أفتح مدامة مليس لا دخزن هو سرحي مالتيو هم ساجين وطيا إجازة خوف كل نيرية تاخين خطوات لخي يالاتني من يتزارق به من حسوهم بحد لا دقسنا أنا تركست له خلو على مالتيو بتشاب طعمي لحزنك تدقس لها حدا جزي السمكة يفوتي تل موقتنا هالي أو موقت يدقس بزح نجار ينيرو بزح نجار إذا ما أنا بقلله بزح نجار ينيرو زرا جن قدي في وزية صراحة أنا مبقى أسوي متخاني يطفئني نيرو جن قدي في وزية سلازة هاي المالة تدلي أيدك عبيتي خلت تقول خنت صرحة إتها بتلي عامل هذا القصارة عفت جزا تنيرة دك عبيتوه نجار لماذا من متقمي يقولي حريق خنا لا خلي سرح خنخدا مسخلته يتسرح مسخلته بصور يتسرح بتالي خليت خا بحدا تخون خا لقى خا يسرحوا بحدا معلتي وي بورحي تخوني شقريولي عامتات القصيرة أو إني أسرح ثانية خاليت إنها توم يا خريم تداعي لخجين يغري خاتن بسرعة أودي خون نجر لا توكل السيو حدا حدا كذي ولوا سحت معلتو عيلن لبها النجرنا سحت معلتي خوني بسر حاجة على اللي وبتالي جذا عامتات القصيرة جذا بيزا خنيت توها
بعلخني خن مرزة همزة أول خان ده حس أخذان حشوتيا لجورخي عن تقتيل المدام يناس حلا ويتها مدام لعامتها السنة القصرة تفت جزا لا أين لا أمن عدك عبيتي النا بعليها قط من نيرو يعني لو علي خلت تورحس سريحة قديف هي نوزقية سيتات عيتي جزا على بتعمي قنجة يعني صرحس نورمالي نيرو بزح انتني أنا وري لدخم أنا وري بس انكتها قال عقلم حديقة يوسيا مالتي الصراحة زي سلازت هاي كلك كندليم بيزا خاتن عامتات القصرت تني رافت جزا يغري خاتن بسلام وصاتها عم تعانا اللي قط أمن كي قط مكاتن بسلام وصيخن لا خالص راح نغيره مغنياتو استات الزارب بتعمي خاسم معيتها وتخون ويتوقع ويحدي نقر تخون بتعمي يشجر مستحوشة قلت أنا عرب بتعمي أنت عتني رانا قطع زر قن قيدي في وصيا مالتي إن حدا إني خاتن عامتات قصير خن لك عم بعل خن سرحتني التقف عقل انجرى على ما يوصل خن يدأذن حواتي هما خن حاشا هما خن تجارو مزارب تخن مالع تخن مبهل تخن نهلع مدفعنا ورئيه زيرا كحاشا أنا تخن حاشا ينا على خير لا بدركه ولي حرحين أخاجني بتعمي خنش أكهرت كحاشا لعراول تهدالي بزحتني أخات هند جيجا أترمالا جيجا أتير خن لعد حرز اللي مدام تحشوان أخاتن نورئيه ندح جيجا خوينسي همز خوينا همز جيري إلى بحال مخناتو سو كاسوي تمعيد الاستخاخل ولا سوي مخركا يبلكا تستخاخل خدم ولا فت مسمري خاتأتي نحر حدا نأخي جنجين لك عكافت سرحة كنت برا دستلك لبنتاي كلنا كون جرى دليتي إلى مسئلة ولا زعد زي لمنتاي همز نقبر أتا همز التقورا قوالات مالتي أتا عامتا تقصير خن أفت جزا دقيقة حدا سرحتني التقفع مالتي إيه تصري الله همز اللي أكفينا سرك لو وعتها تحضر فوتولات العالتي تحضر خلالنا غيرتي تحضر نجداري تحضر أي تدق سناي إذا الخن تحشوان أخن بزحات عرب بزحات أقوالات حاجة مالتي زي ما خن جيجاي خن تقبر لخن انتقونا هم حافت متن ممخر خن أنا يرخن تحدى سرحتنيا همزية همزي استخاخلي يجي البهلا على خاص الخن أنت مخرج قديت هاي عرفت مسور نخ آتسي قديتها هاي جن تعقل عجنا منم تيفلتأتي جنا تنايت عد بهر نات الجو تسرح بهريت تيفلت أجن سخاتن أنت تلخن تتخلى لهن واي هنز بلا حسقتي بدن بيولولتي هم حاشا رقم نهرقنا على هم حاشا رقم سن نهرقنا على أنا بتعمي حزينة بتالي تاني ورخوا ولا حاسي بتعمي حزينة مالتي ديام خز سمعتها وقرنتها في دي اللي خالها يوم سراخوها حبشاس سرحتها لو على سرحتني أجي أخسن إذا سرحتني تقوني السخي مني خسخي بتعمي خنك قرمتي بصر لي أي تعمل خني فرحز جاهري هاللي خاتم كم 5 إيه بهالخاع بس ما بتعمي يعني حزين كم متقبل عليه حزينة هم الخن تقف عقولات مالتي ولا عسرت جرا يسرع عامة تفتح جزا تقمطي حاشا مخنا يترسعي كانت حاشا اللي تعرف تحدالي عن أخ بزحات إني أخاتن لذي عن تلت خن حشت هامنا تايسم تصير خن خير خن تحشوا كلا لير خن واساسي خل تزاربن دقا مخير خن لافت مسمر نخت مالت تأتو أحسس بغنيرو كاولي خن تصير خن مخاد مالتيو نا بتعمي خن تحزنا بونت بتعمي خن قرمتي هامزل تقبرا مالتيو أو تي خن تصدق كاب سرح